أكثر من ابتسامتها، ما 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 هو ابتسامتها أنا راح يعني أشوفها أكثر من كل شيء. ابتسامتها. وأنا يعني أجد ما بضل بحكي وبحكي بعجز من المشاعر اللي بطلعهم، بعجز من عدو. قد ما بتحبها. قد ما بحبها، يعني ما في عندي حكي يحكي.